السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عشاق الساحرة المستديرة وعشاق النادي الأهلي في كل مكان. لو أنت أول مرة تشاهدنا ما تنساش تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. أفاد مصدر في تصريحات خاصة بأن حفل تسليم درع الدوري المصري الممتاز لموسم 2023-2024 سيقام يوم 2 سبتمبر في أحد الفنادق الكبرى، ومن المحتمل أن يكون في مدينة العالمين الجديدة. وأضاف المصدر أن النادي الأهلي كان قد وافق على تأجيل استلام الدرع خلال مباراة مودرن سبورت المقررة غدا، وذلك بسبب غياب اللاعبين الأساسيين والمدير الفني مارسيل كولر وكافة أفراد الجهاز الفني الأجنبي. وأوضح أن النادي قد أبلغ رابطة الأندية برغبته في عدم استلام الدرع خلال مباراة مودرن سبورت نظرا لعدم اكتمال تصميم الدرع من قبل الشركة المسؤولة عن تصنيعه. وتابع المصدر إنه بناء على ذلك تم التوصل إلى اتفاق مع الرابطة لإقامة حفل تسليم الدرع يوم 2 سبتمبر، ويستعد الأهلي لمواجهة فريق مودرن سبورت التي من المقرر أن تجمع الفريقين مساء غدا السبت في ختام منافسات مسابقة الدوري المصري الممتاز. وكان الأهلي قد تعادل بهدف لمثلي مع إنبي ليقتسم الفريقان نقطتي المباراة، ويرتفع رصيد الأهلي للنقطة 85 ويصل إنبي للنقطة 44. مليون مبروك للنادي الأهلي بالتتويج ببطولة الدوري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.